السلام عليكم. اليوم من مول أهل الخير نادر الثانية، شارع كراغو الخدمي. اليوم ويانا عروض من قاطع البلاستيك. عندنا هاي حافظة طعام أو حافظة فواكه 5 لتر ب1000، 3 ب2.5. حافظة طعام 2 قطعة بلاستيك، 2 قطعة، 3 ب2.5، يعني 6 قطع ب2.5. عندنا كذلك هاي حافظة طعام 2 لتر، طبعا هاي شفافة، design شركة معروفة بالبلاستيك، 3 ب2.5. عندنا عروض، عندنا هذا مصفيها من قطعتين ب1000، 6 قطع ب2.5. كذلك حافظة طعام ثلاثية، حجم تصير أصغر شوية، أما 3 قطع ب2.5. عندنا سلة ثلاجة، سلة ثلاجة بهذا الحجم كلش حلو، بها الوان متوفرة، بها الأحمر، البيجي، الوردي، الأبيض. كذلك عندنا شكردان، شكردان مصدف بها ألوان كلش حلوة، هم 3 قطع ب2.5. سلة ثلاجة شفافة وتجي هيك شوية أرفع، تكون سعرها 750، هذه سعرها 1000. كذلك حافظة البيض، حافظة بيض 3 ب2.5، القطعة ب1000 دينار. طبعا شيء جديد نزل، حافظة زاهي بلاستيك، بها ألوان متوفرة كثيرة، سعرها 1000 دينار فقط. طبعا عندنا ترمز رمضاني، هذا 2 طابق سعره 11.5، وهذا 1 طابق سعره 8.5، وبها ألوان متوفرة. طبعا الشكردان الرمضاني توفر عندنا، سعره 1000 دينار فقط، متوفر دائري، متوفر مربع، هذا الشكل شيء كلش حلو نازك، سعره 1000 دينار. حافظة كلينس بلاستيك طبعا متوفرة بأكثر من ألوان، سعرها 1000 دينار فقط. طبعا توفرت عندنا من جديد set البهارات 2 طابق، طبعا بلاستيك، الغطاء مالته كريستال، ب5.5، متوفر به اللون الابيض واللون الوردي. طبعا متوفر عندنا هذا الشكردان ايضا متوفر باللون الابيض والوردي، هذا سعره 4000 دينار فقط، 3 قطع. متوفر عندنا هذا بهيج شكل، على شكل قدر، set توابل، 3 قطع ب2.5، في الوان هواي. متوفر عندنا هذا حافظة بقوليات او حافظة بهارات او حافظة، سعره 4000 فقط. سلة فواكه كريستال سعرها 1000 دينار فقط، 3 ب2.5، متوفرة بعدة ألوان كلش حلوة. متوفرت عندنا هاي الدولكة، دولكة وياها 4 قلاصات، هاي سعرها 1750 فقط. من هاي الألوان طبعا عندنا توفرت هاي الدولكة الرمضانية، سعرها 1000 دينار فقط، كريستال طبعا، توفرت بأكثر من لون. عندنا هاي الدولكة كذلك همين سعرها 1000 دينار فقط. عندنا طبعا هاي الدولكة همين موجود بداخلها set مال قلاصات، سعرها 2.5. عندنا هذه الكريستال سعرها 2.5، همين وياها 3 قلاصات. وعندنا هاي ال home kit، طبعا هاي كريستال سعرها 2000 دينار، كلش خوش نوعية وثقيلة.